كبرت وتعلمت إن مفيش أجمل من القرش الحلال، وإن نقطة عرقي وتعبي وجهدي لما بيتقدروا بقروش أترجمهم لعيشة هنية هو جزء من عبادتي لربنا. اتعلمت إن الفلوس فخ، مية بحر الشارب منها ما بيشبعش، ليها مقامها ما تعدهوش في نفسي، ما بتعملش راجل مهما قالوا لنا العكس، وما بتربيش شهم ولو اشترى نص الدنيا، ولا بتصنع كرامة. مصنع الكرامة لا للبيع ولا للإيجار. كبرت واتعلمت إني وأنا بجري عشان أجيب فلوس أخلي بالي من اللي بيقع مني. من أهم أسباب السعادة أنك تعيش اللحظة اللي أنت فيها. المشكل ديال بزاف الناس أنهم كيبقاو يا إما كيفكروا في الماضي ديالهم والتجارب الخايبة اللي عاشوها والمشاكل اللي دازت عليهم، ولا كيفكروا في المستقبل وداك الشيء اللي جاي واللي مازال ما عندهم عليه حتى شي فكرة، وكنساو أنهم يعيشوا اللحظة اللي هما فيها، le moment présent. في la psychologie كنسميو هاد الحالة هادي un état de conscience modifié، بمعنى ان le corps ديالك اللي الجسم ديالك كاين في الحاضر، ولكن الدماغ ديالك اللي طاير، يا اما كتفكر في داكشي اللي جاي، يا اما كتفكر في داكشي اللي فات، يا اما كتكريتيكي في راسك وكتلوم في راسك وكتنسى تعيش l'instant présent، اللحظة اللي انت فيها.